يلا تفضل. حارة ستي نفيسة بحي الشاغور الجواني، والمعترف عليها هي جانب باب الصغير باب الحديد مقابل جامع الباشورة. هيدا الحي أو هي الحارة هي عبارة عن سور دمشق القديمة. شايف هذا السور؟ هذا السور تبع دمشق القديمة الجنوبي، وسميت بحارة السيدة نفيسة. هي أيام الاحتلال الفرنساوي كان يصير كثير معارك على باب الحديد بين الثوار بالشاغور وبين الاحتلال الفرنسي. بعد كان يصير معارك، وكان مثلا اختيارها حبوا يلحقوه عم خافت منه، فاتت على الحارة عم تخبت في حجرة هون، تخبت خلفا منها. نعم. عم تخبت من خلف منها، هي قطعة ناعمة. فاتوا هيك عم لقوا شيء، شافوا الحجرة قالوا مسكرة الحارة ما في شيء. سموها الحارة ستي نفيسة إنه اختفت، ولا هي كانت متخبية في الحجرة. يعني كل الخرافات اللي حكوا عنها. أيوة. ما لها طعمة. يعني خلص واحد لا يصدق. طبعا هي يعني ما تخزي بها كلمة إنه والله حجرة طلعت واختفت في الحجرة، لا هي تخبت وراء الحجرة. نعم. وسميت الحارة ست نفيسة إنه هي الحارة مسكونة فيها 4 بيوت وهي مسكرة الحارة. وهذا السور بيمتد من باب الحديد لباب الجابية، سور واحد لعند باب الجابية. ما شاء الله. عرفتي كيف؟ خلص يعطيك العافية. وهذا هو.